بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عزة عواد من مطبخ عزة عواد. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ادعوا لجميع الدول العربية اللي فيها مشاكل ربنا يحلها من عنده. النهاردة انا هعمل ايه؟ والله انا ما كنت هصور، لان انا بصراحة ربنا انا مش لاقية تقدير خالص خالص خالص، بس قلت يلا هصور وخلاص. ماشي. انا النهارده هعمل حواوشي. بصوا، عملت العيش اهو مليته لحمه اهو زي ما انتم شايفينه، لحمه مع بصل مع فلفل اخضر. تمام. التوابل بتاعتي الملح والفلفل الاسمر اللي سويته اهو. بسم الله ما شاء الله. بصوا، ببدا اسويه اهو في الطاسه على البوتاجاز من فوق. سهل، اسهل مما يمكن، يعني اسرع اكله تعمليها واسهل حاجه لو عندك حاجاتها الحواوشي. كل شويه مثلا بضيف مثلا ايه، حته سمنه بلدي كده بتطعمه وانا بعمل كده. تمام. هبدا اعمل الكميه كلها زي ما انتم شايفين كده. ابدا اقلب، بحط طبعا في التسويه بتاعته معلقه زيت ومعلقه سمنه بلدي. تمام. وبطلعه زي ما انتم شايفينه كده، بغطيه علشان يبقى طري. بصوا الجمال، بصوا الجمال، بصوا اللحمه مستويه ازاي. مش قادره اقول لكم على ريحته، تحفه. بعد ما بخلصه بقى، يعني اخلص الكميه كلها واشيله وهو في الفويل كده، بحرق له حته فحمه كانك شوياه على الفحم بالظبط. تمام. خليكم معايا نخلص بقيه الكميه. على فكره اكله سريعه جدا وتبقى جميله قوي في رمضان، يعني لو عملتوها في رمضان هتبقى جميله قوي قوي قوي، ومش مكلفه. يعني مش مكلفه، ممكن ربع كيلو لحمه مع البصل مع الفلفل مع التوابل، مع التوابل اللي انت بتحطيها انت وراحتك بقى. بس انا توابلي الملح والفلفل الاسمر والكمون. ممكن تعملي بالنص كيلو 10 ترغفه. خليكم معايا وصلوا على رسول الله، وادعوا لجميع الدول العربية اللي فيها مشاكل ربنا يحلها. اللهم بلغنا شعبان ورمضان، امين يا رب العالمين، واحنا سالمين امينين. اللهم امين يا رب العالمين. يا رب نجح كل الطلبة، يا رب فك كرب كل مكروب. اللهم امين يا رب اشفي كل مريض. اللهم امين يا رب العالمين. خليكم معايا وصلوا على رسول الله. بصوا حبايبي، علشان الحواوشي ما تلزقش منك لازم تكوني مسخنه السمنه والزيت كويس، وتبقى في حاجه ما بتلزقش. بصوا بصوا، فخلي بالك من الحكايه دي، انك تعمليها في طاسه ما بتلزقش. خليكم معايا وصلوا على رسول الله. بصوا حبايبي، خلصت الكميه اهي كلها اهي، وادي حته الفحمه اهي حرقتها. هعمل كده وهقفل عليها كده. بس كده بقى ايه، هتاكلي احلى حواوشي. خليكم معايا وصلوا على رسول الله. صلوا على رسول الله. وده كان الشكل النهائي للحواوشي بتاعنا. بصوا الجمال. طريقة سهلة وبسيطة جدا جدا وسريعة، وتعمليها بمنتهى السلاسة. كنتم مع عزة عواد من مطبخ عزة عواد. ما تنسونيش في اللايك والشير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحبكم في الله.